الحمد لله حمدا طيبا طاهرا مباركا فيه، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ملك قدوس سلام مؤمن حق واحد قهار، خلقت الخلق فأبدعت صنعك وأتممت نعماءك على عبادك برسول أمي خاتم، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلاة وسلاما عليك سيدي حبيبي رسول الله، وعلى آلك وصحبك وتابعيك وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد، فيا أحبتي في الله، في ظلال النصف من شعبان وتحويل القبلة حدث ضخم عظيم له ظلال ودروس وعبر نختار منها ما ينفعنا في ظرفنا الذي نحياه وفي أيامنا هذه التي نشهد فيها أحداث. في ظلال تحويل القبلة دروس وعبر تسقط على الواقع الذي نحياه. تحويل القبلة يا أحبة حدث له إرهاصات ودروس وله العبر. الدرس الأول في حادثة تحويل القبلة تقول أن لهذه الأمة أمة الإسلام تميز لا بد أن تظهره وتحافظ عليه. في هذا الشهر يا أحبة كما يسمى شهر شعبان شهر التميز، كان فيه تحويل القبلة لتتميز هذه الأمة بقبلة خاصة دون ما الأمم السابقة. في هذا الشهر يا أحبة نزلت آيات الصيام: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، ليتميز صيام خاص في شهر خاص بطقوس خاصة مميزة لهذه الأمة. في هذا الشهر من السنة الثانية من الهجرة نزلت أنصبة الزكاة محددة. كان معروف الصدقة قبل ذلك ولكن لم
تكن بهذه الأنصبة المميزة المحددة. إذا شهر شعبان شهر يقول الله فيه لهذه الأمة أنك أمة متميزة من دون الأمم. هذا التميز تميز في الظاهر وتميز في الباطن، تميز في اللباس، في الشكل، في المظهر، في الوجدان، في العاطفة، في الأفكار، في المعتقدات، في السلوك، في النظرة إلى الكون والإنسان والآخر والله. تميز كامل ظاهري وباطني يجب أن نحافظ عليه وألا نجعله يذوب وسط تميزات الأمم الأخرى، خاصة ونحن نحيا في زمن الانكسار الحضاري الذي نحياه. فإنه من المعلوم أن الأمة المنتصرة تفرض عاداتها وتقاليدها ولغتها وكل شيء، وأن المهزوم دائما يحب أن يقلد المنتصر كما نحن عليه الآن. نحن نحاول أن نقلد الغرب وأمريكا حتى في نوعية الطعام، الشوربة والليمون والكوارع والفتة والملوخية تختفي ويظهر مكانها الماكدونالدز والهوت دوغ وهذه الأكلات المستغربة، بأكلاتهم، بشرابهم، بلباسهم، بلغتهم، بمعتقداتهم، بأفكارهم، يريدون أن يذيبوا تميزنا. هذا التميز يا أحبة ليس استعلاء ولا كبر، لأن التميز عزة، وفرق بين العزة والاستعلاء، فإن العزة حب وانتماء وكرامة، ولكن الاستعلاء ظلم وإسراف. إن فرعون علا في الأرض إنه كان عاليا من المسرفين. دائما الاستعلاء ظلم. يقول صلى الله عليه وسلم: الكبر بطر الحق وغمط الناس، أن تستحقر الناس وأن تبدد الحق، ذلك هو الكبر. ولكن التميز عزة وحب وكرامة وانتماء وأصالة. كذلك التميز ليس عصبية ولا قبلية، لأن العصبية ظلم. سئل المصطفى صلى الله عليه وسلم: ما العصبية؟ قال: أن تعين قومك على الظلم، على الإثم، على العدوان، أن تنصر قومك كانوا على ظلم أو على حق، بالمعنى الجاهلي الذي جاء المصطفى صلى الله عليه وسلم ليصححه: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. فلما سئل كيف ننصره ظالما قال: ترده عن ظلمه، ترده عن ظلمه. فالتميز يا أحبة يجب أن نحافظ عليه، لأنه جزء أصيل من الهوية ومن الجذور. جاء النصف من شعبان يقول لنا أننا أمة متميزة، يجب أن نحافظ على هذا التميز ظاهرا وباطنا. الدرس الثاني الذي جاء تحويل القبلة يحكيه لنا أن هناك شيء يسمى العقيدة وهناك شيء يسمى الرأي. فرق كبير بين العقيدة وبين الرأي، بين ما تعتقد فيه وبين ما ترتئيه. العقيدة شيء ثابت متجذر في النفس، ربيت عليه وترتب أفكارك وسلوكك وتعاملاتك على أساس المبادئ والقيم التي تبين إليها في هذه العقيدة. دي تسمى عقيدة متأصلة متجذرة في الإنسان،
ممتزجة مع الدم والجسد والروح، يصعب جدا أن يتخلى عنها الإنسان. وفي شيء اسمه الرأي. الرأي هو شيء تراه في حدث أمامك، قد يكون صواب وقد يكون خطأ، قابل أن تناقشك فيه، تقتنع برأيك أو تبقى على رأيك أو نصل إلى حل وسط. الرأي يقبل النقاش ويقبل التغيير ويقبل التبديل، كما يقول الإمام الشافعي: رأيي صواب يحتمل الخطأ، ورأي غيري خطأ يحتمل الصواب. فنتناقش أينا يقنع الآخر أو نصل إلى حل وسط، أتنازل أنا هنا ويتنازل هو هنا، وأتمسك بهذه وأتمسك بهذه، لنصل إلى حل وسط يحل ما بيننا. ولكن العقيدة شيء يصعب جدا التخلص منه. أنا مطلوب مني في الرأي إني أناقش وأقول رأيي وأعرض فكري. في العقيدة مطلوب مني أسكت، أسيب كل إنسان على ما هو عليه في عقيدته. لا، مطلوب في العقيدة أني أذكر، أبلغ. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر. أنا مش مطلوب مني إني أغير عقيدة الآخر، ولكن مطلوب مني أن أعرض عليه عقيدتي بالتي هي أحسن. وقولوا للناس حسنا، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وجادلهم بالتي هي أحسن، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. أعرض رأيي في أدب، في إقناع، على علم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة، على علم، أنا ومن اتبعني. يبقى أنت يا مسلم مسؤول منك إنك تدعو وتذكر بعقيدتك على علم، بس ده مطلوب منك. سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام أما عرض الدعوة فلقى ناس لم تستجيب له، فأحزنه ذلك كثيرا، هو يريد لهم الخير. فربنا نبهه لهذا الأمر، قال له: لا، أنت مالكش دعوة بالنتائج، فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. ربنا اللي عارف مين قابل للهداية ومين غير قابل للهداية. إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أنا اللي بصير بالعباد، الله، أنا اللي هنحاسب. أنت غير مسؤول عن الهداية، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. قل إن هدى الله هو الهدى، يهدي من يشاء ويضل من يشاء. ربنا هو اللي مسؤول عن الهداية ومسؤول عن الضلال. أنت ما عليك إلا أن تذكر وتبلغ. كذا نحن علينا ان احنا نعرض رسالتنا ونعرض ديننا على كل الناس، بس مجرد عرض بالحسنى وبالتي هي احسن، بغير سباب، بغير تشنج. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. انت ما هتشتم الصنم بتاعي، هنشتم ربنا بتاعك، رغم ان صنمي باطل والله حق. ادعو بالحسنى بالتي هي أحسن، في الحسن وفي الأحسن. ربنا قال أحسن بالتي هي أحسن. ربنا لما بعث موسى النبي حامل الحق إلى فرعون طاغية هذه الأرض، قال له ولهارون: اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا
لعله يتذكر أو يخشى. قولا لينا، نبي الله حامل الحق الخالص النازل بوحي من السماء يطلب منه أن يلين في القول. لمن؟ لفرعون أطغى طغاة الأرض. يبقى إحنا في أمور العقيدة علينا مجرد العرض، دون ما عراق، دون ما سلال، دون ما عصبية، دون ما انفعال، دون ما تشنج، وأخيرا دون ما اقتتال. نحن يا أحبة لا نقاتل أهل الكفر لكفرهم. احفظ هذه الجملة، نحن لا نقاتل أهل الكفر لكفرهم، ولكننا نقاتل أهل الكفر لاعتدائهم لعدوانهم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم. ما قالش كفروكم الدين، قاتلوكم الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم. أنا أقاتل من جاء ينزع مني نفسي، مالي، عرضي، عقلي، ديني، أقاتله لعدوانه وليس لكفر. فمن شاء منكم فليؤمن ومن شاء فليكفر. لا عايز يؤمن يؤمن ولا عايز يكفر يكفر، لأن في نوعين من الحساب، في حساب في الدنيا وفي حساب في الآخرة. حساب الدنيا على الرأي، على الفعل، على الأمور الحياتية. أنت ماشي بالعربية بتاعتك كسرت إشارة المرور، القانون بيقول لك تدفع 50 جنيه 100 جنيه أو كذا. ده حساب الدنيا على الأمور الحياتية. وفي حساب في الآخرة على أمور الدين، على أمور العقيدة في الدين. ربنا هيحاسبنا مسلم ولا كافر، مسلم مسيحي يهودي كافر علماني، ربنا هيحاسبنا، ربنا اللي هيحاسبنا. إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. لا يمكن أن تكون قاضي وحكم. عايزين نفهم الأمور. أنا لا يضرني إن ده مسيحي أو يهودي أو ليبرالي أو علماني، ما يضرنيش بشيء. ربنا مش هيحاسبني يقول لي أنت في زمنك كان في 1000 كافر، مش هيحاسبني على كده. إنما هيقول لي ماذا قدمت لدينك؟ عرضت دينك كويس؟ فهمته للناس؟ عرضته بالحسنى؟ وبعد كده من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. لكن إن اجتهدت في عرض دينك وقدمت الأدلة وكنت أستاذ في الدعوة والإقناع، وواحد ربنا هداه على إيدك لأن يهدي الله بك رجلا خيرا لك من حمر النعم، خيرا لك من الدنيا وما فيها. يا سلام لربنا يكون أنت سبب من واحد يهدى على إيدك. أنت بتاخد ثواب إيه؟ ثواب السبب، ثواب الفعل. يعني أنا لو بذلت أقصى ما عندي من جهد وأخذت كل الأسباب في إقناع واحد وآمن، ناخد 10 على 10. لو بذلت أقصى ما عندي من جهد وكنت صاحب علم وروية وأدب وحياء وحكمة وإخلاص وقدمت ما عندي لكنه ما آمنش، ناخد كام؟ برضه 10 على 10. لأن ربنا بيحاسبنا. إن الله تعبدنا بالأسباب ولم يتعبدنا بالنتائج. أنت دخلت معركة مخلص وأخذت كل الأسباب، انتصرت تاخد 10 على 10، انهزمت تاخد 10 على 10. ده بالعكس، في حديث بيقول إن اللي ياخد من الغنيمة، انتصرت وخدت من الغنيمة، تاخد 9 على 10 لأنك خدت جزء من ثوابك في الدنيا. قاتلت وانهزمت تاخد 10 على 10، مش انت ما خدتش حاجه خالص، وكله لك عن ذلك. الغازيه التي تغزو وتغنم يبقى لها تقل ثوابها عند الله. الغازيه اللي تغزو في سبيل الله وما تغنمش اجرها كامل عند الله. انتوا عارفين يا احبه الدرس ده يقول لنا ايه؟ يقول لنا ان احنا سبب الفصام والانقسام اللي احنا فيه
والجو الكئيب اللي كل بيت دلوقتي عايشه لحد ما وصلنا لحفل الاقتتال سببه ايه؟ سببه ان احنا تعدينا دائرة الرأي الى دائرة العقيدة. انا عايز الليبرالي يبقى مسلم ويردد كل قناعاته، والليبرالي عايز ان انا اقتنع واردد كل قناعاتي. واحد هيسالني يقول لي يا راجل حكيم دين الاسلام تقارنه بالليبراليه اللي هي افكار ارضيه ووضعيه؟ ربنا قال على الاديان الوضعيه والافكار الوضعيه دين. قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد. لكم دينكم جعل عبادة الأصنام دين. لكم دينكم ولي دين. يبقى الدين هو كل ما يدين به المرء. يدين يعني يعتقد. يبقى الليبرالية دين، العلمانية دين، الاشتراكية دين، الإلحاد دين. أنا أروح للراجل العلماني أو كذا أو كذا أو كذا أعرض عليه بعض بأدب وخلق وبالحسن، بس هذه المطلوب له. آمن بيها الحمد لله، ما آمنش بيها الدين ده دين ربنا. أصل إحنا ساعات نظن إيه؟ نظن إن إحنا مسؤولين عن نتائج دين الله على الأرض. لا، دين الله ده بتاع ربنا، هو اللي حافظه. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الذكر ده هو إيه؟ هو القرآن، هو السنة، هو قيم هذا المنهج وثوابته، هو شريعة هذا المنهج، هو نبي هذا المنهج، هو أمة هذا المنهج. ربنا تعهد بحفظ الكتاب والسنة والشريعة والأمة، ألا تهلك بعدو وألا تهلك بالسنين، بالظواهر الكونية. والزلزال ياخد كل أمة الإسلام، ما يجيش فيضان ياخد كل أمة الإسلام، ما يحصلش خسف يروح أمة الإسلام. يبقى الذكر هنا اللي ربنا بيحفظه اللي هو القرآن وسنة النبي وذكر النبي وسره وثوابت قيم هذا الدين وأمة هذا الايه؟ هذا الذكر. دول ربنا حافظها. ما تخافش على دين ربنا، انما تخاف على نفسك انت. لما تروح لربنا ويسالك ماذا فعلت بدينك؟ دوائر الاسلام ان تعمل بالاسلام وان تعمل بالاسلام. كلنا بنعمل بالاسلام، صلي نصوم نزكي نحج نقرا القران، انما قليل منا اللي بيعمل بالاسلام. ربنا هيسالك عملت ايه للاسلام؟ خاف على نفسك انت، انما دين ربنا ما تخافش عليه. لأن ربنا لما تفسد الدنيا خالص يستبدل قوما غيرهم، يجيب ناس تانيين أحسن منهم يحملوا هذا الدين. يبقى أنا في العقيدة ما يبقاش أمر قتال وصراع. أنا نعرف بس إحنا نعمل نقاتل أهل الكفر لكفرهم. ولذلك ربنا يقول في تحويل القبلة إيه؟ ولئن آتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتك وما بعضهم بتابع قبلة بعض. أمر العقيدة مش عايز دليل، ده أمر قلب، أمر هداية من الله. يبقى المعاند منهم طبعا في ناس من أهل الكتاب وناس من أهل الشرك يسمعوا يقتنعوا ويخشوا. الآية هنا تقصد المعاند، المحارب، المقاتل. ولئن آتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. قبلة هنا رمزية للإيه؟ للمنهج. وما أنت بتابع قبلتك وما بعضهم بتابع قبلة بعض. مفيش فايدة، لأن دي أمور عقيدة، فما تكترش الكلام والجدل فيها. واخدين بالكم؟ يبقى احنا يا ريتنا نفهم الفهم ده. في عقيدة، في واحد يقول لك أنا ليبرالي، أنت تزعل قوي. تزعل ليه؟
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، إن الله عليم بما يصنعون. ما تزعلش قوي إن لقيت واحد مش على ملتك، لأن الأمر هداية بتاع ربنا، أنت تدعيه وتكلمه وتعرض عليه دينك بس. ظل على الأرض كافرا مش مشكلتك، مش قضيتك، إنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. إنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. ربنا هو اللي هيحاسب، أنت مالكش دعوة. إحنا بقى بننصب من أنفسنا آلهة على الأرض، نحاسب الناس ونصنفهم ثم نعاملهم عدلا وظلما على أساس ما يعتقدون فيه. ودي قمة إفساد الأرض، لأن ربنا قال لنا إن أنت بعد ما تلاقي الناس ده مسلم وده مسيحي وده يهودي وده ملحد، في الآخر في الحق في أمور العباد في حقوق العباد تديله حقه كاملا دون ما النظر إلى إنه مسلم ولا مسيحي ولا يهودي ولا ملحد. ولا يجرمنكم شنآن قوم، ما بنكرهه على أن تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. أنا بنكرهه، ربنا أنا ما تكره الملحد أنت حر تكرهه من حقك، دي دائرة قلب وعواطف مالكش سلطان عليها. إنما لما تيجي تديله الحق هو له 50 جنيه والمسلم له 50 جنيه وتدي المسلم 60 وتديه 40، مين اللي هيكون حجيجك؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. من آذى ذميا فأنا حجيجه يوم القيامة. اللي يأذي واحد ذمي في حق من حقوقه الدنيوية أنا اللي هنبقى المحامي اللي تدافع ضده يوم القيامة. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. ادي العبد حتى لو على أبوه، حتى لو على نفسك، حتى لو على أبوك وأمك ونفسك وقرايبك. العدل عدل والحق أحق أن يتبع. يا ريتنا نفهم القضية دي كنا نستريح كتير. إنما إحنا بنصنف الناس على أساس عقيدتنا، دي عصبية. حب المسلم زي ما أنت عايز، ربنا يديك ثواب عشان بتحب أخوك المسلم. اكره الكافر، ربنا يديك ثواب لما تكره الكافر. إنما في المعاملات القسط والعدل. الدرس الثاني أو الثالث العاطفية والعقلانية. ربنا لما جه يثبت دعائم هذا الدين أراد أن يثبت دعائم هذا الدين على قواعد العقل والمنطق ولماذا وكيف ومتى. ربنا ما ثبتش دعائم الدين ده على عاطفة هشة تفور أحيانا فيفور معها الدين وتهبط أحيانا فيهبط معها. العاطفة مطلوبة ولكن أن تلجم برجال العقل. فكان المسلمين يصلوا الأول وهم في مكة يصلوا ناحية الكعبة، البيت اللي مرتبطين به عاطفيا، كانوا يسمونه بيت العرب. بيت مرتبطين به عاطفيا، اتربوا عليه، عزهم فيه، مجدهم فيه، شهرتهم فيه، خيرهم بيجي منه. فكان ارتباط عاطفي، ارتباط مصلحة، ارتباط دنيا. فربنا نزعهم من هذه العاطفة وحولهم إلى بيت المقدس بأمر غير القرآن. مفيش في القرآن الأمر ده. حتى إن سيدنا رسول الله شوفوا العاطفة، كان لما يجي يصلي عند بيت المقدس هو بيحب الكعبة زيهم، فكان يخلي الكعبة بينه وبين بيت المقدس. مكة في الايه؟ مكة في الجنوب، والشام فلسطين فيها بيت المقدس في الشمال، والكعبة في النص. فكان يصلي يخلي الكعبة كده ويباصص لبيت المقدس عشان برضه بيحب الكعبة. فلما راح المدينة الكعبة بقت تحته، ما ينفعش يخلي الكعبة بينه وبين بيت القدس، فبقى يصلي مباشرة لبيت المقدس عشان ربنا يشيل كل عاطفة، صلاة صرفة لبيت المقدس عشان ينزع العاطفة الهشة دي،
عشان لما ترجع للبيت مرة تانية فولي وجهك شطر المسجد الحرام، ترجع له لأنه بيت الله مش بيت العرب. ينزع عصبية، ينزع قبلية، ينزع عاطفة، ويزرع مكانها عقيدة ومنطق وحكمة وعقل. تصلي للبيت ده ليه؟ لأن البيت ده أول بيت ربنا وضعه على الأرض. البيت ده رمزية التوحيد على الأرض. فالرسالة دي بتقول ما تمشوش ورا عواطفكم على طول، إنما خلوا العقل فوقها مرشد يردكم ويرشدكم ويبين لكم. لأن الغرب يا أحبة بعد ما مشى مسيرة طويلة، الغرب عدى بالعك اللي احنا فيه ده دلوقتي، عدى واقتتلوا مع بعض، وكانت في حرب أهلية في أوروبا وانقتل فيها ملايين. ماشوا لازم، رغم ان التاريخ بيعيد نفسه بأشكال وبأسماء أخرى، لكن كل جيل لابد أن يخوض التجربة، لازم يخبط راسه في الحيطة وينزل منها دم، رغم ان اللي قبله قالوا له اللي يخبط راسه في الحيطة ينزل منها دم. لازم نخبط راسنا في الحيطة وينزل دم عشان بعد كده لما نلاقي الحيطة نتقيه. الغرب لما عدى مرحلة طويلة في الحضارة عرف ان العقل مهم، فألجأ به العواطف، وعرف ان احنا لسه في سنة أولى في سلم الحضارة، فرمنا العواطف يتلاعب بها بنا. قبل ما يطلع من الشر ساب في كل مكان مفجر. قال لك ان العراق فيها سنة شيعة وأكراد وتركمان وترك، وسوريا فيها علويين فيها شيعة فيها سنة، مصر فيها مسلمين وأقباط وبحري وإبلي، الغرب في بربر وأمازيغ وعرب. ساب في كل مكان فرقة آخر وراح يصير العواطف بيننا. أنت مسلم ازاي تسكت؟ أنت سني ازاي تسكت على الشيعي؟ أنت شيعي ازاي تسكت على السني؟ وكل شوية يهيئنا مع بعض ونقتتل ويكسب هذا. دلوقتي اللي عندنا في مصر يعني احنا كنا مسلمين وأقباط متعايشين وما قدروش يوقعوا بيننا عشان نخشوا في حرب. بدأ الآن مسلم وعلماني أو مسلم ومدني، وبدأوا يقتلوا بيننا واحنا ماشيين دون ما فكر، دون ما نظر في فقه المآلات، دون ما ننظر إلى ربنا الذي قال تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ادعوا الله فإنه غفور مجيب. حمدا لله وصلاة وسلاما على رسوله الذي اصطفى ثم أما بعد. أحبة ديننا بيقول لنا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، مش لتعارفوا. يبقى الإسلام بيعترف إن احنا فينا اختلافات. اللبنة الأولى المسلمة كان فيها بلال الحبشي وسلمان الفارسي والعربي، والدولة الإسلامية الأموية والعباسية وكل البلاد كان فيها روم وترك وفرس، ووصلوا إلى مناصب في الحكم. أي دولة في الدنيا لا يمكن أن تكون نسيج واحد، لازم تكون مختلفة، ولابد أن نصل إلى حد من التفاهم لنتعايش لنتعارف. حقوق الأرض، الحقوق على الأرض مكفولة للجميع، والفرق بينها الكفاءة. انت اشطر مني، اذكى مني، اكثر مني علم، تاخد اكتر مني، تاخد منصب اعلى مني. انت مسلم، انت مسيحي، انت يهودي، انت علماني، انا ماليش دعوه. المهم الكفاءه والاخلاص. هذه الاشياء ديننا اللي بيقولها، ديننا اللي بيقولها. لكن احنا ما زالت فينا عصبيه، وما زال فينا شاذ بن قيس، وما زال فينا ابن السبائيه، وما زلنا أوسا وخزرجا. ولازم نخوض التجربة، ولازم نبتلى، ولازم ندفع الثمن لحد ما نفهم ونوصل لسلم الحضارة. لأن تحويل القبلة ربنا بيقول إيه؟ بيقول إن أهل الباطل عارفين إن أنت على حق.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. هم عارفين إنك على حق، بس هو كده مهما جبت من آية ومهما جبت من أدلة أنا مش هنفعك، خلاص كن على ما أنت عليه. لكن في الدنيا نتعايش نتعارف نقيم العدل والقسط. أما نروح لربنا يحاسبنا بقى على ديننا وعلى إيماننا وكفرنا وتوحيدنا. اللهم أعنا على حسن طاعتك وعبادتك وشكرك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واكفنا اللهم بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنعم على بلادنا بالأمن والأمان والرخاء يا رب العالمين، وجنب بلادنا القتال والاقتتال والدم يا رب العالمين. اللهم اجعلنا على قلب رجل واحد يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا فإنه لا يؤلف بين القلوب إلا أنت. اللهم ألف بين قلوبنا فإنه لا يؤلف بين القلوب إلا أنت. اللهم ألف بين قلوبنا فإنه لا يؤلف بين القلوب إلا أنت. اللهم اجمعنا على الخير واجعلنا نتعاون على البر والتقوى ولا نتعاون على الإثم والعدوان. وسلم شبابنا يا رب العالمين. اللهم سلم شبابنا وبيوتنا وبلادنا من كل خير. اللهم من أراد بلادنا بشر فاجعل تدبيره في تدميره يا رب العالمين. اللهم من أراد بلادنا بسوء فكن عليه يا رب العالمين. واجمعنا يا رب على قلب رجل واحد، وسلم بلادنا من كل سوء. سلم يا رب سلم، سلم يا رب سلم، سلم يا رب سلم. اللهم من حضر معنا هذه الجمعة يشكو ألما أو وجعا أو مرضا يؤذي بالبأس رب الناس اشفاء كالشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم من غاب عنا هذه الجمعة يشكو ألما أو وجعا أو مرضا أو قيدا أو كربا أو كسرا يؤذي بالبأس رب الناس اشفاء كالشافي، لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم أقصي عن الأقصى يهود، اللهم اجعلنا جندا بهم الأقصى يعود. اللهم اغفرهم قتلة عاد وثمود. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. الله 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 أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.